اللي بغى يموت في خاطرو ما تخليوهش يموت. خوت، انا ما رجعت المغرب ما مت ما حتى شي حاجه، ماشي اي حاجة تتيقوها. انا غير مريضه وصافي، هادشي اللي كاين. انا غير بغيت نعمل فيديو باش نطمئن الناس عليا. الله يرحمكم والدينا، راه ماما كتخلع، التليفون ما قدرتش نهزو. الله يرحمكم الوالدين، ما تبقاوش تطلقوا ديك الاشاعات، راه ماما مسكينه اللي فيها كافيها. بركة غير هاد الواد، تقيو الله بشويه. وديك الباجات اللي كيحطوا ديك الشي ديال انني موت ولا انا في المغرب، كلشي باغي يطلع على الموجه، كلشي باغي ال buzz. ما عندكمش الضمير، ما كتفكروش في الوالدين ملي غادي يشوفوا ديك شنو غيوقع لهم. اللي فيا كافيني، خليوني عليكم، الله يرحمكم الوالدين، عطيوني شي بردة تيساع. ملي غتكون شي حاجة انا نقول لكم بدقمي. الحاجة اللي ما تحطاتش في ال page ديالي انا officielle ما تثقوش بيها، ما تبقاوش تثيقوا اي حاجه. اللهم لا تختبر صبرنا في صحة من نحب، اللهم اشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين. صباح الخير اخوتي، كي صبحتوا؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. واخا من هنا صباح الهضرة كتلف لي ملي كنكون معصبه. من هنا صباح صباح عندي. انا منين كنعس كنعمل silence للتليفون صافي، باش لي صوني اللي كيصوني ما كنجاوبش، حيت في الصباح صباحه خدامه. فيقت، بدلت، خرج جاية للخدمه، كنلقى بزاف ال appel ات. هيدات ليا ماداس، كنقول انا دابا من هاد النوامر جاوني نوامر غرابين. صافي صونيت على ديك النمره، صونيتو عليا وكذا وكذا، قالوا لي سير عندنا واحد السيدة في الطبيب اسمها شيماء طاطا. اويلي، شبرت في راسي. قالوا لي راه هي ingresada يومين عندنا في الطبيب ودابا فاقات، كتقولنا صونيو لي على هادي. يومين فاقت، قالت لهم صونيو لي على حسنه، قالوا لي اجي عندها وداكشي. دابا المشكل هو انني انا وصلت للخدمه، ما عندي كيفاش نعمل، كيفاش السيدة كيفاش عملت وصلت للطبيب، شنو وقع لها، شنو صرا لها. هادشي كله انا هي ما عارفه منه حتى حاجه، هادشي كامل ما فهماش. راه بزاف بزاف. شنو هادشي ديال المعده؟ كان الصباح كنتقطع بالحريق مصران والمعده عندي، القولون والاعصاب في المعده. وشكون يحس بك عباد الله؟ شكون يقدر لك عباد الله؟ عملت فلتر حيت وجهي راه ما نقدرش نبينو لكم. الاعصاب كنتزير كنتزير كنتزير، وجهي كيقرب يطرطق. صافي حتى كنبدا شوية وصل إلى نتفش البئر غير ونزل من ممر قديم كنفخ خلفها كبرم. يقود إلى لا حول ولا المغارة. قوة الا بالله. ما فتح المفتاح ما فهمتش بابا شنو نقدر حجريا ندير. انا ضخما نحاول نصوني على فانكشف اختي دابا لهما ونشوف ممر تمشي عندها. طويل منقوش اختي راه تكون عليه ناعسه صور ما كتفيقش دابا، لمحاربين كتعطى شوية، ولكن ونساء نحاول يبكين نفيقها نقول لها سيري عندها. ومخلوقات هادشي اللي غريبة. كاينه، وانا بغيت كنطمنكم، انا نهاية يومين الممر وانا غابره وجد moral باش تمثالا نطلع باش ضخما ندير شي لامرأة فيديو. عندي تحمل خدمة ديالي ماء. خصني نديرها، الناس كيتسناوني، خصني اقتربت ننزلوا الفيديو أمينة ديالهم وانا ما وإذا قادرة ندير بصوت حتى شي حاجه، يتردد في ما قادرة المكان. نحط حتى شي حاجه. والمرض هو هذا، بني اختف. المرض هو هذا. لم يكن من الاخر. ضحية بل صافي حكم من عليه الاخر. لأنه ما فهمتش خالف شنو جاب للطبيب، كيفاش وصلت عهد للطبيب. الأسلاف. قالت في سبته الفيديو ديال هاد البحر، وقبل هادشي أن هذا تستوعب كله أمينة انا ما فاهمه الكلام منه حتى شي حاجه. ظهرت رؤى في المرآة.